اقول لكم على سر. وانا صغير كان بيتقال لي يا فاشل اكتر ما بيتقال لي برافو عليك، وكنت بتضرب اكتر ما بتحضن. طب والله انا مش فاكر حتى اخر مره انا اتحضنت فيها امتى، بس فاكر قوي اخر مره انا اتضربت فيها امتى. الغريب ان انا مع كل ده ما طلعتش معقد ولا شايل العقد النفسيه اللي بقت عند الاجيال الجديده، وبسال نفسي دايما هو ايه اللي حصل؟ هل الواحد كان اتربى صح ولا هي التربيه الايجابيه اللي صح واحنا اتربينا غلط؟ انا عارف ومتاكد ان في ناس كتيره اتاذت وهم صغيرين بسبب تربيه اهاليهم، بس في نفس الوقت انا كأب شايف ان التربيه الايجابيه على قد ان فيها حاجات كويسه كتيره، على قد ان فيها سلبيات كتيره جدا. ابسطهم مثلا المثاليه الزايده اللي الطفل بيتربى عليها. لما الطفل بيتربى في البيت ان كل حاجه كويسه وان الاهالي بيتسامح وان احنا دايما بنعامل اولادنا كويسين، لما بيطلعوا بره وبيتصدموا بالواقع والمجتمع بيكتشفوا ان العالم بره ده مرعب. فالطفل حرفيا اول ما بيبدا يشتغل ويبدا يحتك بالناس بيحصل له صدمه كبيره جدا من اللي بيشوفه، وبيبدا يسال نفسه سؤال: طب هو ايه اللي حصل؟ طب انا ما اتربيتش على كده. وهنا بقى بنرجع للسؤال الاساسي: هل احنا لازم نربي عيالنا على التربيه الايجابيه ولا لازم يكون في شويه قسوه كده في البيت؟ على قد ان انا شايف ان الصح ان احنا نمشي مع اولادنا في التربيه الايجابيه، بس في نفس الوقت التربيه الايجابيه بتربي طفل متدلع في الاخر وما عندوش اي احساس بالمسؤوليه. ومن اكتر الحاجات اللي بيعاني منها الاهالي في الوقت الحالي هو الاحساس بالذنب. يا جماعه انا نفسي احيانا بقوم اصحي ابني بالليل من النوم علشان اقول له انا اسف على المعامله اللي انا عملتها لك، رغم ان انا وانا صغير كان ابويا بيديني 100 قلم على وشي، وكان المدرسين بيضربونا وبيهنونا، وكنا في الاخر احنا اللي بنروح نصالحهم ونقول لهم انا اسف. انما دلوقتي حرفيا لو انت عليت صوتك شويه على ابنك بتحس بالذنب وتأنيب الضمير وتحس ان انت ما بقتش اب كويس. بس السؤال بقى: هل احنا فعلا لازم نربي عيالنا تربيه ايجابيه ولا التربيه الزمان اللي احنا اتربينا عليها هي اللي كانت صح؟ مستني بقى رايكم في التعليقات، ويا ريت تقولوا لي ايه اكتر حاجه اثرت على حياتكم وانتوا صغيرين، وهل لما كبرتوا اثرت عليكم بالسلب ولا بالايجاب؟